Si vous aimez mon outfit, j'ai mis ce pull-là. Ça, c'est pas une écharpe, hein, c'est vraiment collé au pull qui descend comme ça. Il est vraiment collé au pull, hein, voilà, c'est... Il y a ça. Et le pantalon. Pantalon comme ça, hein, écoutez. Mes gros pieds sur un parquet de bon marché. Voilà. Vous aimez ou pas? Avec des petites hugs et un petit manteau et yallah. Yallah habibi, yallah. باش التوعي اروح نقول لكم زوج كلمات. ريبيكا وليتي صامته، ها الهضرة اللي ما كنتش حابة كاع نوصل ليها ونتناقش فيها معاكم ونولي نخبط في رجليا وفي كرعيه وفي رجليا هما كرعيه وفي فخاضي وفي يديا، لكن وصلتوني صح لو لا؟ كنا نهطهطا قلتو هي ماشي متربيه ولا تمثلين الجزائر خامجه. حنا غير فينا غير الهضرة، ما فينا الخماج كاع ما نعرفوش وما ندوروش به ومسميين عليه ومكتفين عليه. ما كنتش عاجبتكم لماذا دوكا كي وليت classe وعاقله و tranquille وما نهدرش ولا افضح؟ يعني انا عمري ما فضحت واحد، هما اللي فضحوني طول النهار ومع عقابي، ولا اتكلم ولا اتعلم ولا ما نفك ما نسك. وليت عاقلة classe كيما تحبوهم بنات الجزائر النظاف. علامة وش عاجبكم الحال؟ نقول لكم حاجة، انا نقول لكم حاجة وخذوا رايي. كاع شدوا بعضاكم اليد في اليد وروحوا تحت كاش زيتونه ولا نخله ولا شجرة تاع صنوبر، تعرفوا ولا كاش صفصافه، وديروا اجتماع وقروا واش تحبوا، ريبيكا العاقلة ولا ريبيكا المقوده، وديروا التصويت وصوتوا. نحن هنا في خدمة الشعب. نامي وليتي سامتا وليتي بزاف عاقلة. Les codes promo، les codes promo علاه راني حل انستغرام باش تشوفي كمالتي من الصباح لليل. Je te partage mes bons plans ma chérie. T'es contente؟ بسم الله. T'es pas contente؟ بالسلامة. C'est tout. Demain, c'est la Black Friday. Oh my God. Ça veut dire toutes les boutiques, elles font du moins 20, moins 30, moins 50, moins 60. Chaque boutique وكيفاش تخدم. Moi et la belle au bois dormant, نعيمة الشابة الزينة التيتيزة صديقتي الوفية.